السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى عطيتكم واحد الوقت شوية باش تستغلوا شوية الوقت. أيمن السلام. نقاد شوية l'écran. دونك كيف العادة نبداو ان شاء الله نديرو. اذا كان عندكم شي كيسيون ولا شي حاجة اللي فاتت مرحبا. دونك قلت لكم هاد دو جور درنا بوز باش كاين بزاف التلاميذ اللي باقيين عاد بداو يراجعوا و لي كور راه باقي ما فتناكمش بزاف، يعني راه باقي الوقت باش تعاودوا تراجعوا. لي لايفات اللي دازو راه دوزوهم غابيدمون وتعاودوا تلتحقوا بينا ونكملوا ان شاء الله هاد لا سيري ديال المراجعه ديال برودكسيون كلاس دوزيام اس تي ام، وحنا دابا في الكور ديال مولاج. دونك نبداو ان شاء الله. نتسناو شويه باسكو قلنا مع 9 دونك 9 3 دقائق دابا. نتسناو شويه ابخي نكملوا. محمد غيتي وعليكم السلام. بديعة الإدريسي بونجور ou bien bonsoir. بحال بحال. دونك الا غلطت شي واحد في السمية ديالو راه جو ميكسكوز دافونس الا كان غلط في السمية ديالو. وبالنسبه لي رومارك اللي دائما تنعاودهم تنقول لكم اي لايف تنديرو وقع شي مشكل في الديريكت راه عرفوا كاين مشكل الكونيكسيون سواء عندي سواء عندكم. و دوزيام شوز كنت نشعل البيسي او ميم طون تندير معكم لايف باش نجاوب على لي كيسيون. دونك كنولي تنضطر انني نطفي الكونيكسيون ديال البيسي باش يبقى لي الكونيكسيون غير في البورطابل هكا باش ناسوري الكونيكسيون تكون مزيانه وما تقطعش. لا ميم شوز لابات لكم ورقه فلو راه لا ميم شوز المشكل ديال الويفي. ثاني حاجه ما نحتاجش نقول لكم لي كومونتير لي ريبونس يكونوا عندهم علاقه بلي كور جوست لو كور ولي كور الاخرين اللي فاتوا، يعني اي حاجه خارج الاطار ما بغيوش سي بوبلي يكونوا، حيت الهدف ديالنا واحد هو نراجعوا لي كور وديال البرودكسيون باش اسيرو فيها. راه ما ساهلاش، راه عندكم 60% حيت عندكم 40% في اليو بي و 20% في الاف او. دونك غتاسيري 60% ديال لا نوت تخدموها مزيان
و bien sûr ما تنساوش لا كونسيبسيون، حيت لا كونسيبسيون حتى هي مسألة تخدموها باش ان شاء الله تجيبو دي بون نوت. سلام اسامه. أه دونك على بالنسبه لللايف الاخراني اللي فات، كنا بدينا المولاج وكنا درنا واحد الريزومي ياك، بدينا به هو هذا، وقلنا ان لو مولاج en général comme procédé d'obtention de brut. Donc هذا c'est très important. هذا المولاج يعطيني البروت، c'est très important البروت ماشي بياس فيني. حيت ان شاء الله فينا نكملوا الكور ديال المولاج غنديروا من وراه ديريكتومون الكور ديال اوزيناج. مي قبل غنديروا سبيسيفيكاسيون جيومتريك عاد ندير الكور ديال لوزيناج. دونك لوزيناج علاش يكون مورا المولاج؟ باسكو لوزيناج pour avoir les pièces finies ou le moulage pour avoir les pièces brutes. شنو هما les pièces brutes؟ les pièces brutes يعني باقي ما تفيناوش، خصنا ندخلو لوزيناج pour avoir des dimensions des cotations bien spécifiques. هاد المولاج comme procédé d'obtention de brut هذه جمله بقاو حافظينها، يعني يقدر يقول لك définir ou bien donner le principe de moulage بقى حافظها. c'est un procédé d'obtention de brut وزيد عليه هذاك الشيء الاخر. دونك كاين جوج، كاين المول اون مول بيرمانون. شنو المول؟ هذاك لا فورم اللي تتكب فيها لو ميتال اون ليكيد pour avoir la pièce la forme de la pièce. وكاين مول نون بيرمانون. المول بيرمانون كاين جوج، كاين بار غرافيتي ou bien sous pression واللي غنشوفوا اليوم ان شاء الله. و نون بيرمانون كاين جوج، كاين ان موديل. شنو لو موديل؟ كاين فرق ما بين الموديل و لو مول. الموديل هو هذاك لا بارتي اللي تنحط في لو مول وتخلي ليا لا فورم ديال لومبرانت. و ابري لو موديل كاين فيه جوج، لا كان موديل غيبقى غنعاود ريوتيليزابل يعني غنعاود نستعملو بلوزيور فوا، سا سابيل ان موديل بيرمانون يعني دائم. نون بيرمانون هو الموديل اللي الي ديتروي ابري chaque pièce يعني un modèle pour chaque pièce. هنا moule permanent un moule pour plusieurs pièces، moule non permanent un moule pour chaque pièce. le modèle permanent شناه هو الأوسابل؟ أوسابل قلنا عنده plusieurs avantages، انه ممكن تمولي فيه دي لي ماتيريو اللي عندهم température de fusion عاليين. بدينا بلو فوندري، حيت هادشي كامل داخل في واحد لا فورم سميتها فوندري، هي اوبتونسيون دي بياس ميتاليك بار كولي اون فيزيون دون ان مول. وبدينا لو مولاج اونصابل، وقلنا تي لافونتاج ديالو اننا نقدروا نديروه في دي ماتيريو اللي عندهم تمبيراتور فيزيون كبيره، ولي بياس دي غروند بياس تاي كبار. Et les moins précis, malheureusement, l'inconvénient moins précis, est peu rentable. C'est-à-dire, là, quand tu as une grande série, alors, ما غيخدمش ليك le moulage au sable. فوالا شنو هادي. ابخي عطيتكم واحد لا بياس اللي عقلتو في الاول، هي هادي كنت رسمناها في الاول بوحدها. ابخي زدنا نوايو. علاش زدنا نوايو؟ سي بوغ افواغ لا فورم انترن، حيت عندي ان ترو. وثاني حاجه كنا رسمنا لو شاسي سوبيريور بلو نوار، لو شاسي انفيريور زدنا لي زيفون، قلنا لي زيفون بور ديجاجي لي غاز كونتوني دون هاد لومبرانت. وعندنا لونتونوار هو هذا، تنقول ليه حنا الدواز لونتونوار، ولا كولي تتهبط وتتعمري لو ميتال. سي بون. وقلنا شنو لو رول ديال هادو سو سون لي بورتي دو نوايو اللي تيكونوا هنا، هما واضحين هنايا. وهاد لي بورتي دو نوايو ضروري تيكونوا في لو موديل. لو موديل هو اللي تنحط في الاول وتيخلي لي لومبرانت، ولكن تنحيدو قبل فين بغي ندير لا كولي خصو يتحيد. علاش؟ لانه خصو يخلي لي لومبرانت، دونك خصو يتحيد. Les étapes قلنا réalisation des outillages، ما نعاودش نعاود هادشي. دونك رابيدمون outillage، شنا réalisation de moule، maillotage هو ندير نوايو، remoulage هو نعاود نسد لو مول pour faire la coulée، و décochage هو ندير l'extraction تنهرس لو مول حيت il est détruit. Voilà, c'est parce que le moule n'est pas permanent. et le dessablage نحيد لو سابل، et barbage تنديباغاسي من لو ميتال اللي باقي. و parachèvement بعض المرات كاين اللي ما تيديرش هاد parachèvement سي avoir de bonne qualité، يعني تنقاد لا بيس كتر، غير هي ماشي ايزوناج. اتونسيون، parachèvement ماشي ايزوناج. فوالا اليوم غنشوفوا ان شاء الله le moule moulage par moule permanent. هاد لو moulage par moule permanent قلنا كاين جوج، كاين par gravité ou كاين par pression ou bien sous pression. alors دابا اش غنديرو؟ عندنا واحد ليكزامبل ديال بياس. bon
عندنا ان اكزامبل ديال بيس هادي. المهم وصلنا هنا بالستيلو باش يبان، سينو راه دونك. الوغ شنو كوكي باغ غرافيتي؟ تيكون عندي دو دومي مول لا ميم شوز. هادي لا بيس هي اللي on veut avoir هاد لا بيس. دونك غنرسم لو مول الاول، تنعوج شويه الورقه باش يلا يقدني شويه لا فون باسكو جالس دابا. فوالا دونك هادي لا بيس بور لافوار. غنرسم لو دومي مول. هاد لو مول باغ غرافيتي تيكون مول ميتاليك. ميتاليك au sable, moulage en sable, tu coules le moule en sable ou bien au sable. C'est bon? Et après, on dit le demi-moule l'autre. وهذا غيكون فيه هاد لا فورم. سي بون. غنقول لكم علاش خليت هادي من هنايا ابري. دونك انا تنرسم لي مول حيت تيطلبوا بعض المرات انكم ترسموا لي مول لا فورم ديالهم، ou bien في لو كا ديال استامباج ماتريساج تيطلبوا لكم ترسموا على. المهم فوالا. دونك هذا سي لو دومي مول. دومي مول تيكون فيكس، وهذا دومي مول نديرو انا 1 sur 2 دومي مول موبيل. سي بون. دونك هاد لي دومي مول بيان سور هذا كامل غيكون حتى هنايا عندو هاد لا فورم. يعني لاحظتوا ان المول il dépend لا فورم ديال لا بيس. الوغ شنو المشكل اللي عندنا في لا بيس؟ لا بيس عندها واحد ان ترو، لو ترو اللي كاين لداخل. سي بون. الوغ بالنسبه باش نتفقوا لا سيونس، باش نتفقوا كيفاش نديرو. انا دابا ما تنشوفش لي كومونتير ديالكم، دونك حافظوا بلي كيسيون ديالكم باش اون فوا نكملوا اللايف نجاوبوا على لي كيسيون. انا نعطيكم دي كيسيون بيان سور نتوما دي كيسيون. سي كلير. دونك دابا غيبقى لينا عندنا واحد هنا لا فورم ديال لو ترو. الو لو ترو بحال المولاج اللي قلنا، الا كان عندك ان افون ترو سيتادير الا كان ترو كبير، احسن حاجه ديرو نتا في لو بروسيدي دو طونسون دو بروت، باش من بعد فين تمشي لي زوناج غتنقص عليك لو طون دي زوناج. دونك ما غتاثرش على لوتي، ما غتخسرش لوتي، وحتى الوقت لي زوناج غيكون قليل. دونك اش غنديرو؟ اون فا بريفوار ان نوايو. دونك لو نوايو اللي غيكون من هنايا، غيكون هنايا. سي بون. غيكون هو هذا، وغيكون داخل شويه في سي بون. اي دونك هاد لو مول فين غيجي هنايا غياخد هاد لا فورم حتى هنايا، وهذا كامل سي لو نوايو. دابا غيبقى لينا المشكل. الوغ فين غنجيو دابا؟ on va analyser ou bien نعرفوا لي زيتاب. دابا مثلا هاد لو تخو في الاولى راه خاوي، دونك فين غنجي نعمر انا لو ميتال؟ لو ميتال غيعمر من الفوق، ياك؟ لو ميتال غنعمرو من الفوق. دونك غنديرو بكولور واحده اخرى. هاد الميتال فين غدير نتا الكولي من الفوق؟ اش يطرى لو ميتال تيهبط تيعمر ليك. دونك فين غيجي غيهبط ما غيدخلش البارتي ديال النوايو. علاش؟ لان النوايو غتحبسو. سي بون. دونك هنا بارتي غتعمر والنوايو غتبقى خاوي، وغيجي هنايا لو ميتال غيكون بيان سور هنايا ما كاينش، هنا كاين كونتاكت ديريكت. باردون، هذا خصو يكون هاك، حيت لتحت ما خصوش يكون لو ترو. فوالا حتى لهنايا. وهاد لا بارتي كامله لو نوار لو دومي مول فيكس تيبقى فيكس، وهذا موبيل. الو علاش غنحتاجو موبيل؟ دونك حنا فين غنديرو لو ميتال غيكون ليكيد،
وبيسك عندنا حنا خدامين بهاد لي مول تيكونوا ميتاليك تعطينا ان ريفرويديسمون رابيد. دونك هاد لو مول تيبدا يعطينا لا بياس تبدا تبرد. دونك اش ندير باش تبرد قبل ما تشد ليا هاد لو ميتال يشد ليا في النوايو خاصني ندير واحد لا فورم كي سابيل لا بروش او بيان تيغوار. دونك هادي كامله تكون بياسه عندها علاقه الوغ هاد البياسه كامله هادي كامله عندها علاقه بالنوايو. دونك تنتيريها دونك تنحيدها. فانت تحيدها وتتجر بيان سور حتى لهاد لو مول تيبقى لك هاد لو مول شاد شويه في هاد لا بارتي بلو. دونك تنحيد النوايو هو الاول عاد ابخي تنحيد هاد لي دومي مول هاد لي دو بارتي لي هو دومي مول موبيل. علاش نحيد هاد لو نوايو؟ حيت الا خليتي لو ميتال شد مع لو ميتال غيكون صعيب هذاك من بعد تحيد النوايو. سي كلير. Donc, pour résumer, le moulage en moule en coquille par gravité, c'est le principe ديالو. Le principe ديالو تيكون عندنا un demi-moule fixe تيكون métallique وهذا موبيل. علاش موبيل؟ لانك غتحيدو من هنا. الفوق عندنا لا كولي وعلى سمينا باغ غرافيتي حتى تطيح. فوالا ديسونت باغ غرافيتي حيت تهبط لان لا بوزونتور هي اللي تتاثر عليها تتهبط. سي كلير. وعندنا هادو لي دومي مول غنوريكم واحد ليكزارسيس من بعد باش تفهموا اكثر مزيان. دونك كيفاش نتحكموا في هذا؟ تنديروا ان فيغان. الوغ هاد الفيغان نديروا واحد لا تيج دو فيغان هنايا تتكون فيكس معاه بيان سور. واحد لا تيج دو فيغان بغينا نرسمو هنا الفيغان ما يقتناش ليسونسيال ان هاد ممكن تمشي هنايا اف هنا ولا في الاول تبغي تسد. دونك تي عندك فا اي فيان. سي بون. دونك فوالا هادشي اللي كاين في المولاج سو باغ غرافيتي. شنو هما دابا نقولوا شنو هما لي زيتاب اللي خصني نتبع. اول ايتاب خصني ندير هو بريباري لو مول. الوغ بور بريباري لو مول كاينه واحد السبراي. شنو هي السبراي؟ هي واحد لا بودر دو بوتاياج. شنو هي السبراي دو بوتاياج؟ حتى هي تنديروها في المولاج اون سابل باش لو ميتال ما يشدش pour ne pas avoir le collage ديال لو ميتال. سبراي هادي ماشي سبراي دو بوتاياج هادي مهمه تنرشها على هاد الجناب ديال لو مول pour ne pas avoir le collage. سي بون. ايتاب الثانيه دونك هذا قلنا سي ان فيغان دمي مول فيكس و دو موبيل. ثاني حاجه دونك بريباراسيون دو مول. دونك هنا بريباراسيون خصني نقادو و جينيرالمون تنديرو ان بريشوفاج. دونك تنشوفيه قبل. ثاني ايتاب تنديرو فيرميتور دو مول. الوغ فيرميتور دو مول تنسدو لو مول قلنا باش بان فيغان تيزير و ابخي تنحل ابخي ريفرويديسمون. و لا كولي قلنا تتحمل الفوق. علاش؟ لان درتي لومبرانت دونك الغرافيتي هي اللي تتكلف انك تعمر لك. وهذا سي لو نوايو باسكو عندنا اون بيس كروز. سي بون. دونك تقريبا هادو هما لي كومبوزون اللي كاينين و لي زيتاب كاينين ثلاثه. بريباراسيون دو مول، فيرميتور دو مول، كولي لان لا ديسونت ديالها تتكون باغ غرافيتي. فوالا هادشي اللي كاين في المولاج باغ غرافيتي. ومن بعد غنعطيكم واحد ليكزارسيس باش نزيدو ناكدو لي كومبوزون. الوغ من بعد هذا نقولوا شنو هما لي زافونتاج اي لي انكونفينيون ديال مولاج باغ كوكي ولا اون كوكي باغ غرافيتي. هاد لافونتاج ديالو سي كو عندو اون بون بريسيزيون. علاش؟ لان لو مولاج او سابل تعطيني لا بريسيزيون ناقصه. دونك بريسيزيون
تقدر يعطيني حتى بلوز او موان 0.3. دونك بلوز او موان 0.3 حتى هي نيسيسيت واحد ليزوناج من بعد ضروري. مي لانكونفينيون ديالو حيت انت عندك غدير لا كولي ديال الميتال في الميتال، هذا راه ميتال وهذا تا هو ميتال، وانت غدير ميتال مع ميتال. دونك خاص هاد الميتال طومبيراتور دو فيزيون ديالو تكون قل من طومبيراتور دو فيزيون ديال المول. دونك غيكون ريزيرفي، المشكل ديالو هو انه ريزيرفي بور لي ماتيريو اللي عندهم ايون دو تي طومبيراتور دو فيزيون ناقصه. سي بون، حيت الا كانت طومبيراتور دو فيزيون عاليه غيوقع ليا مشكل، حيت غيولي حتى هاد المول حتى هو دايب. سي بون، دونك فوالا هادشي اللي تبقاو عاقلين عليه في المولاج اون مول اون كوكي بار غرافيتي اللي هو لو مول بيرمانون. هاد لو مول بيرمانون كاين واحد لانكونفينيون اخر، هو الا كانت عندك اون بتيت سيري سو ني با بون تستعمل بور بتيت سيري. علاش؟ لان هاد لو مول باش تصايبو لاحظتو تصايبو بور هاد لي ديمونسيون اكزاكت ديال لا بياس. يعني الا بدلتي لا بياس خاصك تعاود تيزوني لو مول، تقاد لو مول. دونك باش تيزوني لو مول، المول ميتاليك وهاد السيستيم كامل على واحد لا سيري مثلا ديال 10 لي بياس، انت اللي ضيع. دونك اش خاصك دير؟ خاصك دير هاد لو مول الا كانت عندك اون غروند سيري. دونك الا كانت عندك اون غروند سيري، مثلا عندك واحد لا سيري كبيره، دونك هذاك الربح اللي غتربح انت في لا سيري غيعوضك في هاد الماتيريال اللي غتخسر في المول. فوالا، دونك هادو بقاو نتوما عاقلين على جوج، غير بلوس موان واحد بون بريسيزيون ريزيرفي بور لي طومبيراتور لي فيزيون ناقصين. سي بون. فوالا دابا ندوزو المولاج سو بريسيون. بالنسبه للمولاج سو بريسيون هو هذا. أسامة j'ai pas bien compris la question ديالك. لكن ممكن أسامة أنت قاعد لا كيسيون ديالك حتى الاخر صافي ونجاوبو باش نمشيو مزيان في لا سيونس. صافي نتفقوا على هاد السيستم، سيرتو الا كانت لا كيسيون ما تعيقش الفهم. دونك جو بونس با واش كاينه شي بروف ما كنديروش فيه كاع لي ماتيريو. صافي أسامة تنعاودو. دونك شوفوا معايا دابا لو مولاج سو بريسيون. الوغ علاش سميناه سو بريسيون؟ سو بريسيون حيت عندي واحد الفيغان اللي غيعطيني واحد لا بريسيون باش غندخل لو ميتال وسط لا بياس. كاينين دو تيب، كاين اون شومبر فرواد وكاين اون شومبر شود. سي بون. بالنسبه ليماج بانت لكم في راه تنصور لكم لي ريزومي ونعطيهم لكم من بعد. سي بون. الوغ غنشوفوا هاد لا بياس اكزامبل ديالها. دونك لا ميم شوز بالنسبه للديسان ديال لو دومي مول، حتى هو البرانسيپ ديالو بحال لو مول باغ غرافيتي، غير اوليو باش غندخل لا كولي من الفوق غنديرها من هنايا. الوغ غنديرو لو مول. دونك غنعتبر عندي دو مول هنايا. فوالا ها لو مول الاول. سي بون. اي ابخي عندي هنايا ان اوتر مول. انا نخلي واحد البلاصه نوريكم شنو غندير فيها. فوالا. واخ دابا هنا ثاني خصنا نخليو واحد شويه. ضروري خصنا نخليو نوريكم من بعد شنو ندير. دونك عندي هنايا هاد لا بياس، لاحظتوا الغرافيتي تنخلي واحد لو جو من الفوق ولا واحد لو ترو باش لو ميتال تعمر. دونك حنا لو ميتال غيعمر من غيجي لو ميتال. لو ميتال تيجي من واحد اون بوز، البوز هي هادي. ولا غتلاحظوا ان البوز كاينه في هاد لو ترو تيكون صغير وغادي وتكبر. سي بون. و ابخي هذا شومبر فرواد تيكون ليي باردون مع ان فيغان. فوالا تيكون ليي مع ان فيغان
وهاد لو فيغان من الفوق تنكب لو ميتال. دونك بيان سور هنا خصها تكون ان بوتي ترو من هنايا من الفوق، تيكون عندي واحد لا بارتي فيها لو ميتال، تيدخل لو ميتال من هنايا. دونك كديك بحال واحد كونتونور تنكب لو ميتال. لو ميتال تيدخل سي كلير تيعمر ليا هاد لا شومبر. ابخي تندير واحد لا فورس على لو فيغان، وهنا تيدخل ليا لو ميتال، اي ابخي تعمر ليا هاد لا بارتي اللي كاينه هنا. بون دونك هنا كامله غتعمر لا بيس كامله، غتعمر سو ليفي دو كوا، سو ليفي ديال بريسيون. بريسيون اللي جايه من الفيغان. دونك شنو هما لي كومبوزون اللي عندي هنايا؟ عندي ان فيغان، عندي بيان سور هنايا عندي دومي مول، هنا ما كاينش دومي دونك تنسميو دومي مول، وهنا عندي ان دومي مول اخر، وهنا عندي لومبرانتي هادي. سي بون دونك نعاودو هنايا. دونك قلنا عندنا ان فيغان، بيان سور كاين واحد اف هنايا، وهاد من بعد الفيغان كاين واحد لو ميتال تيتكب من هنايا، اي ابخي هاد لو ميتال غيعمر. سي بون غيعمر هاد لو ميتال، بيان سور هادشي كامل غيعمر وغيدخل بواحد لا بريسيون عاليه. دونك شي سميناه سو بريسيون. دونك هنا كاينه واحد لا بريسيون، اون بريسيون. هادي علاش سمينا شامبر فرواد، باسكو ما حداناش الكون، ما كاينش الفور حداه، كاين الفور بعيد. سي بون مي باغ كونطخ فين غنرجعو هنايا تقريبا نفس السيستيم. باغ كونطخ كاين واحد لا رومارك هنايا، لو ميتال لا بياس فين غتبرد. دونك فين غتبرد، دونك هنا لا بياس فين غتبرد. دونك لا بياس فين غتبرد اش غيطرا؟ كاين واحد ليجيكتور تيتحل لو ميتال، وكاين واحد لي ايجيكتور تيضرب بحال دو فيغان صغار تي ايجيكتيو لا بياس. تتكون هادي هذا تيتحل و تي ايجيكتيو. دونك هادو غنسميهم ايجيكتور. ايجيكتور ليجيكتور هما اللي تيحيدو. راه كنا شنا بحال في البوانسوناج كنا ديجا شنا. دونك ايجيكتور 1 وكاين ايجيكتور 2. سي بون فوالا. دونك هادشي اللي كاين في من بعد كاين لا ميم شوز تقريبا نفس البرانسيب. غيكون عندنا ان دومي مول، غيكون ان دومي مول فوالا. غيكون هنا عاوتاني غيبقى لينا واحد لا بارتي من غيدخل لو ميتال. نخليوه هنايا، والاخر دومي مول اخر لا ميم شوز سوا. غيكون فيه دوز ايجيكتور، حيت ما عنديش ليسباس داكشي علاش صغير شويه. ومن بعد تيكون عندي لو ميتال، غير هو هنايا تيكون عندي لو ميتال عامر هنايا، تيكون لو ميتال كاين هنايا ديجا. وتنشد ان بوانسون من الفوق، تيكون عندي واحد بوانسون من الفوق، بوانسون من الفوق، وتن اكزيرسي لا بريسيون. لو ميتال اللي كاين هنايا، لو ميتال اللي كاين هنايا، لو ميتال اللي كاين هنايا تيعمر وتيدخل عندي من هنايا، يدخل عندي من هنايا بيان سور. هذا لي. دونك لو ميتال تكون واحد ليزون. فوالا الميتال اللي كاين هنايا تيدخل وتيعمر ليا، تيعمر لا بياس كامله. جو سي با واش مفهوم ولا لا. فوالا دونك هادشي اللي كاين في بيان سور. غيكونوا دوز ايجيكتور حتى هما كاين هنايا، ايجيكتور تيحيدوا لا بياس من بعد ما تتغفواد. دونك شنو فاسيلمون باش نبقاو عاقلين برينسيپ ديال المولاج. وي و ا دي معرفتش شكون، مي معليش.
لي كيسيون اللي تحطوا ممكن تحط لكم برينسيپ، ممكن تحطوا افونتاج انكونفينيون. سي كلير. بالنسبه لي كيسيون ديال ليكزامان غنديروا واحد لا سيونس ونشوفوا شنو هما لي كيسيون اللي تتحطوا في ليكزامان. دونك نعاود رابيدمون. شامبر فرواد تيكون لو ميتال هنايا بحال واحد البارتي فيها كونتونور. ابخي لو ميتال تيتكب في لو فيران تي اكزيرسي واحد لا بريسيون، شي كامل تعمر لو ميتال وتعمر ليا لا بيس. دونك هذا فرواد باسكو ما عنديش الفور. هنا لا، هنا اش عندي ان فور، بحال عندي لا شامبر، عندي هنا فين عندي لا شالور. وهذا عندي كاينه بومب ا بيستون. دونك هذا عندي ان بيستون هنايا، كاينه ان بومب بيان سور، بومب اللي غتجبد لو ليكيد هنا. بومب ا بيستون، بومب ا بيستون، وتتعمر لو ليكيد هنايا لو بلو. ابري دو انجيكتور باش يحيدوا لا بيس. الوغ شنو هما لي كيسيون اللي نبقاو عاقلين عليهم؟ شنو الحوايج اللي نبقاو عاقلين عليهم؟ هل شامبر فرواد قلنا ما معاهاش البلاصه اللي فيها الفور، يعني ما حداهاش لو ميتال باقي سخون، تيكون بعيد عليها. شنو لافونتاج اللي عندهم بجوج ما عندهم كادونس الفي، ولكن لي كادونس الفي كثر هي هادي، بحال هادي كادونس الفي كثر من هادي. بجوج عندهم بريسيزيون عاليين. علاش؟ لان ديما في تكوب لو ميتال مع لو ميتال، الميتال مع لو ميتال تعطيك ديما البريسيزيون احسن من لو ميتال على لو سابل. دونك توجور نتوما بقاو عاقلين، لا عطاكم شي كيسيون دوني ان افونتاج ديال مولاج سوا في المول بيرمانون، يعني سوا كوكي ولا سو بريسيون، بقاو عاقلين انه بون بريسيزيون، تعطي بون بريسيزيون. سي بون. ثاني حاجه، المشكل ديال هادو انه بيسك عندك لو مول ميتاليك، يعني ديما ليميتي او ميتو تمبيراتور دو فيزيون ناقصه. لا ميم شوز ليميتي او ميتو لي تمبيراتور دو فيزيون ناقصه. دونك الكادونس بجوج عندهم مزيانين، ولكن هادي بيستون، حيت عندك بيستون تتعطي لا كادونس اكثر من هادي اللي افخواد، حيت تحتاج هادي مانيويل، تمشي تشد ان كونتونور تعمرو وتجي وتكب هنايا، وخاصك بيستون اللي يدفع. دونك هذا تياخذ الوقت اكثر من هذا، داكشي علاش لا كادونس ديال هادي هما بجوج عاليين، ولكن هادي ديال الشوط اعلى من هادي فخواد. فوالا دونك كنحاول نعطيكم غير لي بارتي اللي كاينين اللي تبقاو عاقلين عليهم. دونك هذا دومي مول قلنا فيكس، وهذا دومي مول موبيل. نقدر نعطيكم دي شيما، سولتونا على لي كيسيون بوسيبل، يعطيك شيما وانت تعمر. دونك هادي لومبرانت، هذا فيغان بيستون ديالو، هذا ايجيكتور قلنا تيدفعوا لا بيس فين يعني تتوصل تتولي سوليد، تيتحلوا تيتفتحوا، و ابخي تيدفعوا لا بيس، حيت لا بيس تبقى لاصقه مع هاد دومي مول اللي هنايا اللي اغوش. شنو اخر عاوتاني عندكم؟ الفوغ داكشي علاش سميناه شومبر شود فوغ، حيت لو ميتال تيجي ديريكتومون من الفوغ وتيعمر ليا لومبرانت. شنو اخر عاوتاني؟ دونك هادو هما لي بوين. فوالا هادشي اللي كاين في لا شومبر فرواد اي شومبر شود. دونك جيسبر انه تقريبا هادو هما اللي كاينين في لي دو مول مول بيرمانون. عطيتكم غير ليسونسيال ولي شيما البرانسيپ ديالهم اسونسيال، ما بغيتش ندخل في الديتاي نكثر على الرسم. دونك لما باش تكون شي حاجه واضحه راه المهم غير حاولوا تبعوا معايا، راه توت بوسيبل. واحد لا كيسيون دابا نبداو لي كيسيون نجاوبوا عليهم. يلا غتجاوبوا معايا سي بوبلي. صافي نبداو. الوغ عندنا واحد لا بيس، غنوريكم لا بيس فينا هي. كان شويه ليماج ما واضحاش، دابا راه واضحه ياك؟ فوالا دابا واضحه. تري بيان. دونك شنو لا كيسيون اللي عندي؟ هذا غتقولوا لي فوالا لو تيب ديجا كاين اللي هو بار غرافيتي. لا كيسيون الاولى تيقول لك دوني لو برينسيپ دو سو تيب دو مولاج. اش ممكن نقولوا في لو برينسيپ ديال مولاج او مول؟ دونك باردون هنايا نشوف الورقه واش كاينه. يلا شي واحد يجاوبني شي جمله ولا كلمات، بخا يكونوا متقاطعين ماشي مشكل.
كيستيون سي بوبلي الاولى. دابا حنا كملنا لو مولاج بار كوكي و سو بريسيون. عطيتكم لو برينسيپ ديالهم افونتاج انكونفينيون، هادشي اللي خصكم تبقاو عاقلين عليه. واحد لا رومارك سي بوبلي راه داز في الجروب، هادوك لانونس اللي فيها لي لايف مع لي ليان، راه مهم نقراو هذاك كل حاجه اش خصك تعرف اللي تبقى عاقل عليه. مهم هذاك لو تكست اللي تبقى عاقل عليه، اللي تبقى عاقل عليه. كل كورس نقول لكم شنو اللي خصك تبقى عاقل عليه. سي بون تتعاودوا تقراو هذوك لي الحوايج كل لايف تنقول لكم شنو خصك تبقاو عاقلين عليه. ما كاينش شي واحد عنده البرانسيپ. دونك انا نعطيكم لو برانسيپ، نكتبوا لكم واش بقاو عاقلين عليه سي جامي احتاجيتو. دونك شنو البرانسيپ ديال المولاج اون مول par cookie par gravité ou en cookie par gravité. Donc un goulot c'est un procédé. لاحظتوا انا غنجاوبها من شي حوايج اللي فاهمين. نقولوا c'est un procédé. Donc نجاوب دابا على la question 1. Procédé d'obtention. لاحظتوا قلت لكم هاد الجمله بلي نبقاو حافظينها. d'obtention de brut en utilisant un moule. Qui dit le moule? Permanent ou non permanent? Permanent. En utilisant un moule permanent. وندير بين قوسين حداها ونقول راه سي ان مول ميتاليك، حيت ميتاليك دونك غنعاود نستعملو بلوزيغ فوا. بوان. هاهي هادي لاحظتو، هادي غير من داكشي اللي عارفين. على سميناه غرافيتي دابا؟ حنا نقولو لو رومبليساج، يعني كيفاش تعمر لو رومبليساج دو لومبرانت. شكون اللي تيخلي ان لومبرانت تعمر؟ est assuré par ياك شتو معايا. donc est assuré par اش par la pesanteur. شنو هي pesanteur؟ هي الثقالة. شدة الثقالة هي اللي تتخلي de la gravité ou bien de l'action par la pesanteur. داكشي اللي سميناه par gravité، يعني الميتال تتكبو من الفوق وتهبط. فوالا بالنسبه لي انا هادو مهمين. لكم لي كومبوزون راه حنا دابا غنعمرهم. الوغ شنو الكومبوزون هذا سي لو كومبوزون كي سابيل ماسلوت. سي بون. الوغ شنو هو الماسلوت ما عمرني هضرت عليه. ماس دوز اس لوت. هاد ماسلوت تيلعب الدور ديال تيلعب الدور ديال هو اللي تيولي تيعمر دابا لو ميتال غتكبو من الفوق، وهاد لو ميتال تيتجمع هنا هو اللي تيعطينا لو رومبليساج ديال لوطر. تصوروا مثلا كنا كانت هاد البارتيه صغيره فين غتكب الميتال، شنو لو ريسك اللي كاين؟ حيت كلشي ميتاليك ممكن لو ميتال يبرد دغيا قبل من الميتال يهبط لتحت. لا بيس فين عندي لا بيس باش تفهموا لا بيس فين كاينه؟ دونك لا بيس انا غنحددها لكم هنايا. دونك كاين هنايا فورم كروز شوها فوالا ومحدوده هنايا. دونك هادي هي لا بيس. دونك هذا شنو هو؟ كامل غيتحيد، كامل غنحيدوه. ثاني حاجه هاد لا فورم اللي عندي كروز باش درتها بنوايو. سي كلير هاد نوايو. ولاحظتوا نوايو ماشي بحال الصابل، نوايو راه ميتاليك تتولي بحال التيغوار فين تنحس بانه قريب ياخذ لا فورم، يعني تنقولوا قريب يجف يولي سوليد. تنحيدو هذا تنتيريو من الفوق. دونك هادو سابيل بروش اللي تتلعب الدور ديال نوايو. حتى هادي نوايو. هذا سي لو مول والسميه ديالو اكزاكتومون سابيل اون شاب. وهادي
سي سوميل. سوميل هي اللي تتكون لتحت اللي عليها تنحط لا شاب، دونك سابيل اون سوميل. سوميل. وهادو شنو هما؟ ديما كتبان لكم واحد جوج تخوت دايرين هكا تيلعبوا الدور ديال éjecteur. Oui, Ayman, je viens de voir la réponse. C'est un principe d'obtention de brut. Il est poussé très rapidement dans l'empreinte par un pied. لا غلطتي ايمن. عطيتينا البرانسيب ديال بريسيون فين قلتي بيستون، دونك اوتوماتيكمون تيمشي لك البريسيون. دونك هنا الغرافيتي لا، ما كاينش، اي اسوري باغ غرافيتي. وهادو قلنا هما لي زيجيكتور. ايجيكتور اللي هما فين بعد ما تغرفوا هذا لا بياس تضربوا من التحت، تدفعوا لا بياس من التحت ولا بياس تنحيدوها. سي بون. دونك هذا فوالا تقريبا هادشي اللي كاين في لو برانسيپ ديال موناج باغ غرافيتي. دابا نمشيو لي كيسيون. سي بون. كيسيون ديال المولاج. هنا Alors, ما عرفتش واش لا كيسيون لي كيسيون باينين. Alors, question الاولى: quel est le principe de moulage au sable? Quel est le principe de moulage au sable? تنتسنى لي ريبونس ديالكم. Quel est le principe de moulage au sable? Donc ندوز عليهم rapidement ونعطيكم des questions يعني des points clés باش c'est bon pour avancer. Alors le moulage au sable الحوايج اللي خصكم تبقاو عاقلين عليهم بحال اللي درنا دابا. غتقول c'est un procédé d'obtention de brut، وتزيد تقول انه مكون من شاسي سوبيريور شاسي انفيريور فيه لو سابل، وفيه هذاك لو مول تيكون فيه لومبرانت رياليزي باغ ان موديل. دونك ضروري تذكر هاد الكلمات كاملين pour avoir la définition. Quel est le rôle du noyau? Le rôle de noyau, c'est pour obtenir la forme intérieure. Là, كان عندنا un trou par exemple. Donner deux procédés pour les moules permanents. Pour les moules permanents, عندنا جوج اللي هما par gravité وعندنا sous pression. Donner deux procédés pour les moules non permanents. كاينين جوج، كاين sable وكاين serre perdue. Serre perdue ما درتش عليها حيت ما ولا ما تركزوش عليهم بزاف. Donner le procédé de moulage pour cadence de grande série. Là كانت عندي cadence de grande série عندي plusieurs pièces. اش ممكن نستعمل؟ اللي ممكن نستعمل هو sous pression. Faible cadence نستعمل moulage au sable. Donner les cas d'utilisation par le procédé de moulage au sable. فين تنستعملوه؟ moulage en sable تنستعملوه الا كان عندنا les métaux اللي عندهم température de fusion عاليين و les grandes pièces. moulage en cookie تنستعملوه لا précision كتر و température de fusion قل. sous pression لا كانت عندنا cadence عالية. فوالا انا دزت عليهم rapidement. سي بون. انا دزت عليهم rapidement. تبقاو عاقلين او تشوفوا لي ريبونس. سي بون. دونك هاد تي دي هذا راه غير دي كيسيون ريبونس في ديال المولاج. الوغ كاين واحد الحاجه مهمه اللي هي ديال واحد لي كيسيون ديال لي سي دو تراكسيون ديال المولاج. دونك غدا ان شاء الله غنعطيكم لي كيسيون اللي تتحطوا في الناسيونال. سي بون.
شاء الله غدا غنشوفوا لي كيسيون اللي تتحطوا في الناسيونال ديال البروت. دونك غدا ان شاء الله غنهضروا على لو بروت ان شاء الله. الوغ باش قبل ما نكملوا اللايف اليوم وندوزوا لي كيسيون ديالكم، باش ندوز لي كيسيون ديالكم غنشوف واحد ليكزارسيس كانوا بزاف الدراري و حتى واحد فوالا جو بونس بديعه فوالا حتى هي صيفطاتو ليا وكاين اللي تيسولني على ليساي. المهم بقاو عاقلين على ليساي دو تراكسيون. الوغ ليساي دو تراكسيون ممكن يتعطى لكم طابلو. كاين دو تيب دو كيسيون، ممكن يتعطاكم طابلو وانتم ترسموا ياك، لا تعطاكم طابلو في اتونسيون. مثلا هاد الطابلو اش فيه اف دلتا ال، اف دلتا ال، وفيه سيغما اوميغا باسكال، وفيه ايبسيلون اون بورسونتاج. دونك شنو مطلوب منكم هنا؟ مطلوب منكم تحسبوا سيغما اون فونكسيون دو ايبسيلون. دونك نتوما اش خصك دير؟ خصك تحسب هاد اف وتقسمها على اس زيرو. شنو هي اس زيرو؟ حيت عقلتوش قلنا شنو هي سيغما؟ شنو قلنا سيغما؟ شحال تساوي سيغما؟ سيغما تتساوي اف على اس زيرو. اس زيرو عاطيها ليكم ها هي، قال لك لو diamètre de cette éprouvette est de 18 و sa longueur initiale 250. دونك عندك دي زيرو. دونك شنو هي اس؟ دونك عندك اس زيرو تتساوي بي ار او كاري، او بيان اس زيرو يعني انيسيال تساوي بي دي زيرو او كاري على 4. دونك الا كان عندك دي زيرو تقدر تحسب اس زيرو، تحسبها وتقسم هاد لي اف كاملين، اي اف من هادو غتقسمهم على اس زيرو تحطهم هنايا، و اف اللي كاينين هنايا تقسمهم على اس زيرو وتحطهم هنايا. سي كلير؟ من بعد شنو هي ابسيلون؟ ابسيلون عرفتوش قلنا هي دلتا ال على اس زيرو. دلتا ال كاملين وتقسمهم على اس زيرو تحطهم هنايا، غير هما لا قسمتيهم خاص يكونوا اون بورسونتاج. سي كلير؟ يعني غضرب في 100. اي لا ميم شوز هنايا غتشد هاد لي دلتا ال تقسم على اس زيرو وترسم، وفي الاخر غتحط لي بوين. فين غترسم لي بوين غيجيك بحال لا فورم ديال لا كورب دو تراكسيون. المهم هادو لو تيب الاول اللي ممكن يتحط في لي كيسيون ديال ليساي دو تراكسيون. من بعد الا تحط لكم هاد ليكزارسيس كاين لو تيب الثاني وهذا، هذا مهم. هاد ليكزارسيس تا هو مهم. دونك سيبوزو انه هاد ليكزارسيس رسمنا وخرج لنا هاد لا كورب مثلا. دابا شنو لا كيسيون دابا؟ لا كيسيون هي بغيت نجاوب على هاد الجراف ونستافد من لي ريزولطا اللي غيعطيني. دونك باش غير نقول لكم ان هاد ليكزارسيس تابع ليساي دو تراكسيون، كنا ديجا هضرنا عليه ولكن ما عمرنا درنا فيه لابليكاسيون. دونك شنو مطلوب هنا؟ بيان سور ما تيبانش لكم مزيان ولكن انا غنحط لكم هاد الشيء في سي بون حيت مهم ضروري تطلع لي. دونك اللي مطلوب شنو؟ عندنا واحد لي بروفيت انيسيال اللي عندها ار 010 و ال 092. لاحظتوا انا حطيت لي دوني اللي عندي وعاطيك الكراف هو مرسوم وعاطيك 3 بوين اللي هما ا بي اي سي. واللي مطلوب هو اش؟ بان المرات اللي ما تولي فلو مع الكونيكسيون. فوالا دابا رجعت. دونك رجعوا. اول كيسيون شناهي؟ كالكولي سيغما. سيغما اي لي ديبلاسمون او بوين ا بي سي. لاحظتوا دونك في لو بوين ا مشيت لاف ا حسبتها لقيتها هنايا. هنا بيان سور ليشيل غتعرفوا بانه كل تدريجه تمشي ب 5000. وهنا اتونسيون هنا راه نيوتن يعني ماشي الكيلو نيوتن، حيت الا كان الكيلو نيوتن غضرب في 1000. وهنا مليمتر، في اتونسيون مليمتر. دونك غنمشي ل ا شحال لقيت اف ا؟ لقيت 145000 نيوتن. ودلتا ا 02 لاحظتوا اف بي لقيتها كل نقطه لقيت الاحداثيات ديالها الاف الدلتا والاف الدلتا والاف. سي بون. دونك هادشي ساهل ما عندكمش فيه مشكل. دابا هو اللي طالبك في لا كيسيون 1 ماشي تلقى الاحداثيات اللي طالب لك في لا كيسيون 1 هو تحسب لي سيغما. دونك شحال غنحسب سيغما ا؟ شحال تساوي سيغما ا؟ دونك غنقول سيغما ا تساوي اف ا
على اس 0. الوغ شنو هي اس 0؟ اس 0 دائما هي بي ار 0 او كاري. غنحسبها شحال تساوي، وغنجي هنايا وغنعوض اف ا غتجي 145000 و بي ونضربها شحال تساوي ار 0. ار 0 هي 10، ما عنديش تحويل دونك غنخليها او كاري. علاش؟ لان الاس 0 تتكون او مليمتر كاري، سي بون، والاف تتبقى بالنيوتن وهذه بالنيوتن صافي. ونلقى سيغما ا لا ميم شوز، غنحسب سيغما بي ونحسب سيغما سي. دونك سيغما بي شحال تساوي سيغما بي؟ سيغما بي غتساوي اف بي على اس 0، و سيغما سي غتساوي اف سي على اس 0. سي بون. دونك هذه لا كيسيون الاولى. لا كيسيون الثانيه، الوغ شنو لا كيسيون الثانيه؟ كالكولي لو موديل دو يونغ دو لاسي. هنا ليغور فين كاين؟ هو الموديل دو يونغ ما خصكش تحسبو في هنايا في هذا الكراف، خصك تحسبو في البلاصه فين عندك الاستيسيتي، حيت لا زون الاستيك عندك هنا ولا زون بلاستيك تتبدا من هنايا من لا سي. دونك فين غنجي هنايا غنمشي لا تتنتمي لا زون الاستيك. دونك غنجي لا كيسيون 2 وعندي شنو هو لا غولاسيون ديال الموديل دو يونغ؟ عندي سيغما تتساوي او في ابسيلون. دونك غتعطيني ان في ا غنعوض غير في ا، ما عنديش الحق نعوض في بي. سيغما ا تتساوي او في ابسيلون ديال ا، ونلقى او تتساوي سيغما ا على ابسيلون في ا. سي بون. جامي ما تحط لي سي، وممكن يتحط، حنا اون سي با حيت عمرو ما تحط، فهمتي؟ وهاد لي كالكول راه ماشي في المستطاع، وكلشي تيدير لي سي دو تراكسيون. راه حتى دابا هاد الكور ديال لي سي دو تراكسيون كلشي تيديرو، كاين في الكور في سيزيام ولي بروف كاملين تيعاودوه في الباك. و يعني حنا اون سي با واش غيتحط ولا لا، ولا تحط لكم ما خصكمش تفلتو، حيت ما فيش شي حاجه اللي صعيبه. راه الكالكول لاحظتو، راه اكزرسيس ساهل، غنحطو لكم في الجروب وتعاودوا تخدموه. سي بون. دونك انا نعطيكم غير كيفاش تحسبوا به، راه ساهل ماشي شي حاجه. دونك حسبناه، 2 قلنا غنعوضوا في ا. ثاني دوني لا ليميت الاستيك ار او، هذه سهله. غنمشي لهنايا شتيها، هذه اللي غتعطيني راه هي ار او، وهذه اللي غتعطيني هنايا هي ار ام، غير هذه اللي غتعطيني اف. دونك غنجي هنايا واش غنقول 3 بيسك ا عندي هي لا ليميت الاستيك، دونك سيغما ا هي ار او و سيغما بي هي ار ام. لا كيسيون الاخرانيه 4 شنو هي؟ calculer l'allongement relatif après la rupture. هاد l'allongement relatif après la rupture مهم. كيفاش خصني نحسبو؟ دابا لا شديتي في سي، لاحظتو سي وهبطتي فيرتيكال، اش تلقى؟ تلقى ديفورماسيون غولاتيف في هذاك لو بوين سي. ابسيلون غولاتيف ماشي في هذاك لو بوين سي، ماشي هي ا، حيت ا بورسيون خصك تتهرس لا بيس وتتحيد من هذاك تكون ابخي ريبشور. دونك غتشد هاد البوان، حيت كاين اللي تياخدها فيرتيكال، هنا ما عنديش لا ريغل معليش. دونك نتوما تشد هادي غتهبطها ديريكتومون مسطره، ما تعطيكش ا. اش خصك دير؟ غتشد الباراليل ديال هذا، شو هذا الباراليل راه انكليني شويه ماشي هابط، شتي هو اللي غتبقى غادي بيه وغيجيك شويه باراليل، يعني غيمشي بتدريجه. يعني في السي غتجي هنايا غتجي انكليني، هذا اللي غيعطيك هنا هو ا بورسون. بيان سور غيعطيك هذا وتقسم، غتساوي ال موان ال زيرو وتقسم على ال زيرو. سي بون. فوالا دونك هادو غير كيلكو رومارك على كتكون في الوطني. سي بون. دونك الا كان عندكم الملاجره كملناه، بقى لينا دابا غير لي كيسيون ديال ليكزامان ناسيونال، ومن بعد غندوزو ان شاء الله في سبيسيفيكاسيون جيومتريك ديمونسيونيل وندوزو لي زوناج. دونك الا كان عندكم شي كيسيون مرحبا.
دي كيسيون اللي كانوا عندكم سوا في هاد ليسي سوا في المناجم. كاين شي كيسيون؟ مرحبا. با دو كيسيون. وهداك مسيو ميرسي. ميرسي ا توا ايمن. مرحبا. دونك اذا كان عندكم شي كيسيون با دو كيسيون دونك غدا ان شاء الله نتلاقاو في نفس الموعد مع تسعود ياك، وغنخدمو البروت كابابل ان شاء الله. كيفاش نرسمو البروت كابابل ونديرو دي اكزرسيس. من بعد ان شاء الله كي قلت لكم راه غنبداو في لي زوناج. قبل ما نبداو في لي زوناج غنبداو في سبيسيفيكاسيون جيومتريك اي ديمونسيونيل في توليرونس. دونك لا ما كانش سي فو بلي بارطاجي دون لو جروب. وي ساره غنبارطاجيهم دابا، غنفوتوكوبي غندير لهم ايماج وغندير لهم في الجروب. وبيان سور انا فانا ندير شي حاجه في الجروب راه تكومونتيو وتبارطاجيو بيناتكم. لاحظتوا كل مره نلوح لكم شي حاجه في الجروب. مرحبا. دونك هذا درتو هاد ليكزارسيس رابيدمون في ليسي تراكسيون غير باش تعرفوا ممكن لي تيب ديال لي كيسيون اللي تحطوا. دونك سواء يعطيكم غراف محطوط، سواء انه يعطيكم نتوما ترسموا الغراف. دونك في اتونسيون لي زونيتي وكل حاجه تحفظوا لي غولاسيون وكل حاجه تكونوا عارفين اش تديروا. دونك ما كانش شي حاجه. غدا ان شاء الله في نفس الموعد. قراو مزيان والله ييسر الامور ان شاء الله بالتوفيق والنجاح للجميع. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.